عيطتي؟ Oui بنتي، عيطت ليك. بغيت بعدا نشكرك على السنين اللي خدمتي معنا فيها. تفضلي، هي واحد الهدية من طرف الشركه، وهذه ال dossier ديالك غادي دوزي لل département RH باش يعطيوك le solde de tout compte ديالك. هنا الرحلة ديالنا غتنتهي اليوم، اعتذر ولكن غادي نستغناو على الخدمات ديالك. ما درتي والو بنتي، الامور كانت كلها في امان الله، ولكن الشركة كتمر بواحد الازمة ماليه، وما نكذبش عليك، الذكاء الاصطناعي ولا كيتقام علينا رخص من اليد العامله. شكرا جزيلا، نتمنى لك حظ موفق سعيد. مشهد قاسي ومؤلم ياك؟ ما نبغيكش تدوز من هاد التجربة هذه، ولكن ما كاينش الامان الوظيفي، ما بقاش. عرفتي علاش؟ لان انا دزت من هذا المشهد قبل منك، 10 سنين ديال الخدمة في شركه، وفي الاخر عطاوني حسابي وعطاوني ورقية وقالوا لي الله يعاون. لذلك قررت على انني ناسس اول اكاديمية مغربية عن بعد، يعني اكاديمية رقمية تقدر تقرا معنا من اي بلاصة باش تعلم اولا عقلية المقاول، ثانيا دير واحد ال side business، يعني business جانبي اللي يبدا يدخل لك اموال واللي غادي يعطيك واحد الاطمئنان مادي، يعني حتى الا مشيتي تطحتي في هاد la situation اللي شفتي اليوم غادي تكون مرتاح. عرفتي علاش؟ لان غادي يكون عندك واحد الدخل، لان انا عارف عندك مسؤوليات، عارف عندك التزامات. فتخيل معايا طيح في هذا المشهد وانت ما عندك حتى شي دخل من غير ذاك المدخل اللي انت خدام فيه. لذلك التحق بنا، انخرط في الاكاديمية المغربية للبيع المباشر، وغادي نواكبوك باش تغير اولا العقلية ديالك، وثانيا تبني مشروع ديال المستقبل ديال حياتك. مرحبا بك معنا.